صباح الخير سيداتي وانسي سادتي. الموضوع تاع اليوم كما راكم تشوفوا في الشاشة صعب جدا. الشعب الجزائري راهو في وقت وين لازم يهدر، راهو في وقت في واحد الآونة صعيبة بزاف، لأن vous êtes en train de perdre vos libertés. إنكم في رواق وين راكم تفقدوا الحريات تاعكم. Voilà، انا راني قاصد beaucoup plus nos Kabyles، parce que nos Kabyles، c'est les seuls les ils sont ouverts، c'est les seuls اللي يحبوا الحق، parce que كاع الجزائريين ما يسواوش غير les Kabyles. القبايل، pour une fois نقول صح، القبايل هما سيود الجزائر، ولكن غلطوا mais كي قالوا ماناش عرب. انا نتمنى يجي نهار وين القبايل يقول انا عربي ولكن ما كاش ربي، عربي ولكن ما كاش ربي. هذا واش راني باغي، الدولة عربية ملحدة، نحن عرب باللهجة القبائلية. كما راكم تشوفوا على الشاشة، نقصد حزام الأمن ونقصد les shorts. كيفاش السيد راح الارزيو الوهران، وهران اللي معروفة ببلاد زهو، بلاد المليحة، البلاد الرقص، شطيح ورديح. قالوا له ما تلبس شورت، واحد بالبولحيه، ما تلبس شورت، ما تلبس حتى سروال، تبان العورة تاعك. قالوا له normalement السروال لا لا، لازم تلبس قندوره ودير لحية وديرها الحني، ومرتك اذا راهي مزوج تكون متحجبه. كيفاش سيد ما يقدرش يمشي بالشورت؟ هذه الديمقراطيه، هذه دولة الاسلام دين دولة. Déjà l'article هذا لازم يتنحى في بلاد les noirs، في بلاد الديمقراطيه، في بلاد les noirs كانوا libres. Les noirs بكري بارضهم، حوستوهم ودرتونا الاسلام. N'a rien à voir en Afrique du Nord. درتونا الاسلام الخرا، الاسلام خرا، الاسلام خرا، نتحمل مسؤوليتي، الاسلام خرا. كما يقول واحد ما نذكرش اسمه، القران ذي الزعن، القران ذي الزعن. Voilà، وندينا الصح، نقول لكم الصح يا الخاوه، القبايل طحانين غير اللي ما يسواش. في ال début تاع la vidéo شكرتهم، mais دوكا راني contre، parce que نكره القبايل. يقول لك انا ماشي عربي بصح مسلم. لا لا، لازم تقول انا عربي وملحد. هكذا بغيت القبايل تاعي يكونوا، هكذا بغيت. Y en a marre كي يروحوا تقراو كارل ماركس، قالوا لك y en a marre من la religion. خلاص la religion اللي نكتنا، خلاص من الدين، خلاص ما كاش النفاق، ما كاش اللي يامن بربي، ما كانش. ما تامنوش، امنوا ب l'humanité. Les enfants issus d'une famille athée sont beaucoup plus altruistes que les enfants issus d'une famille religieuse. الابناء اللي عندهم والديهم ما يمنوش بربي هما اللي حنان، هما اللي كريمين، اكرام كريمين. ما على باليش، parce que العربية الله غالب، احنا ولاد دوغول تربينا بالفرنسي، الله غالب. راني ندير برك les efforts باش نهضر عربيه، même si انا عربي، اللهجة تاعي قبيليه. راكم تشوفوا انا عربي باللهجة القبائليه، هذا ما يعنيش بلي انا ماشي عربي تاع صح. الله غالب تفرنسنا، oui تفرنسنا بلهجتنا، sinon التعريب ما كانش، تفرنسنا، هذا ما كان. Mais انا على بالي بلي يناير بلي شهر عربي. Voilà، تقول oui خلط. المهم قلت لكم يا ودي القبائل هما اللي المشاكل في هذه البلاد، parce que لو كان قالوا ما نبغيناش الاسلام، ما بغيناش الاسلام، eh ben الدولة اللي تقول هذا les Algériens يقدرونا كيما les Libanais يقدروهم، les Libanais chrétiens يقدروهم حزب الله، parce que قويين. احنا ماشي قويين، les athées الملحدين ماشي قويين، الملحد هو الحنين. احنا رانا نهضروا هكذا parce que كلنا قلبنا. المهم دافعوا على الشورت ودافعوا على الحزام الامن. الحزام الامن ما نديروش حزام الامن، ما نديرو حزام الامن. شحال من واحد مات على جال حزام الامن، فهمتوا؟ شحال من واحد مات على حزام الامن. نديرو في l'autoroute، نديرو على صحتي انا نديرو على نفسي انا، ما نديروش على جال بوليسي. هاي خلاص خلاص، ما نعاودوش. En plus la police، ما احتاجناش la police، لا نريد دولة، ما بغيناش دوله. نديروا تجمعيث الجماعه، ما بغيناش دوله، واحد ما يحكم فينا، احنا احرار، احنا احرار. ما بغيناش دوله. Nous sommes contre le nucléaire, رانا ضد السلاح النووي. خليونا نمشيو ب les shorts وما تفورسيوناش على حزام الامن. شحال من واحد مات على جال حزام الامن في les virages. خنقاتو ما لقاش كيفاش ينحيها. رحم والديكم، دافعوا على les shorts وكونوا ضد الحزام الامن. Voilà، شكرا.